عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم طيبين؟ قبل لا نبدي لا تنسوا لايك، اشتراك، زر التنبيه. طبعا اليوم عندي ثلاث شغلات حلوة. اول شي لفلي صار 1، ثاني شي عندي لحم ستيك دجاج. الدجاج كتيت كوما دجاج، كتيت كوما خرفان، كتيت كوما بقر. فاليوم اني عندي شي حلو. هذا شنو؟ هذا بيتي. انتقلت من الكهف، من الجزء الاول كنت بالكهف، الجزء الثاني كنت بالكهف، فقلت خل اغيره. طبعا هاي مو مدة صنعتها و خل اشوفكم. طبعا ما عندي diamond، خلصت كله على هاي. و okay هاي هذني اغراضي. طبعا ما استخدمت game mode وابني، يعني انا تدميج هذا، فيعني صنعت هاي. وصنعت هاي شغلة سهلة، انه تجيب هذا شموع وتروح على ال crafting، تحط هنا وتحط شمعة. هذا تحطه ما شوفوا طلع لي، تحطه ما يدور هذا وتحط بالنص شمعة اللي بكيفك. طبعا انا صنعته وما استخدمت اي game mode، ما استخدمت. طبعا نجيبه واشوفكم برا. طبعا اللعبة كان انه تعلق، فعدلت، كان اكو خلل بيها فسويته. فقولوا لي هل البيت حلو او لا. هذا الجزء الثالث. هاي الخرفان ظل بس خروف، وهاي طبعا فلشتها، فقلت هذا ان شاء الله بال server الجديد. اذا سويت server جديد راح يدخل وياي شخص مو هكر، ما يدخل وياي هكر، يدخل وياي شخص يعني من متابعين وهذا، واني اخليه انه شنو انه يشوف تعاليق اي واحد يعني منطي تعليق زين وحلو، راح نفوت ويانا على ال server. ماشي الشباب؟ فيعني حطت لايكات حلوة والتعليقات، وحطوا يعني لايكات كثيرة وحطوا تعليقات كثيرة على المود نطبقكم بال server الجديد. طبعا وبعد كم يوم على ال server الثالث ان شاء الله انه ادخل يعني ادخل ويا متابعين اني متابعهم وادخل وياهم بال server، وان شاء الله وابني سكني باذن الله. ابني سكني هنا يم هاي الوردة الزرقاء، ان شاء الله ابني سكني. طبعا سكني قولوا لي هل حلو او لا، سكني هل حلو او لا. سكني لون احمر وقناتي لون احمر. طبعا ما ماخذ من اي قناة انه الصورة، اني انه هذا. فاسمي انس، وبعد كم يوم يمكن هذا. المهم فيعني انه حطوا لايكات وتعليقات كثيرة، وشوفوا جاء اتعب والله يا شباب والله جاء اتعب على الفيديو، جاء كل شي اسوي، يعني جاء اتعب على الفيديو بالقوة. ومرتي صارت وياي انه شنو يعني من جاء عدل بالفيديو، لو يمسح الفيديو، لو يعني لو يمسح الفيديو، لو يخرب الفيديو، يعني من هاي الاشياء الاثنين. فكل يومية بالليل راح اصور لكم فيديو في اي وقت. ادخلوا على القناة واشتركوا بيها، وكل ما انزل فيديو راح يجيكم. اذا ما يجيكم الفيديو اكو خلل باليوتيوب، انه من ننزل فيديو ما يجي للمتابعين مالتنا. فيعني عادي، ادخلوا على القناة واكتبوا انس، هو بس اكتبوا انس وها هي. بعد كم يوم لو هذا. طبعا هاي فاكو واحد ادعموه بالقناة، راح احط لكم حسابه يعني مال قناة، فادعموه جدا جدا. فاليوم بس اصور وان شاء الله بالجزء الثاني، اي جزء انزله، انه راح نبحث على diamond. انا بحثت بالجزء الثاني على diamond فما لقيت. لقيت تاني diamond ولقيت iron، بس ما قلت انه ثاني حلقة انه اسوي iron، قلت خل اسوي diamond على طول. بس انا ما استخدمت game mode، قلت ما استخدم game mode، اصنع يعني انا اصنع بيدي، يعني شوي اعرف من ماينكرافت، مو حيل اعرف. فيعني طبعا هذا كله قتلت الدجاج، قتلت البقر، وقتلت الخرفان. ف شوي اللعبة تعلق عادي. المهم قتلت الخرفان وقتلت البقر. شوفوا ها اكو تطويرة، انه ما ادري شو اسمها التطويرة، فاشوفكم اياها. خل افوت على البيت اشوفكم اياها. هاي التطويرة نوبات تطلع والنوبات ما تطلع. انا حظي حلو فطلعت لي. فندوس على هذا، شوفوا شنو، اقروا هذا. تطويرة حلوة، تطويرة حلوة، انه شنو، اول ما تشوف خروف بسرعة يموت، يعني ما يأخرك، فتطويرة حلو. ال bow efficiency، bow للأبد. ها هيك شي لازم اطوره، هو مطوره بس ما عندي اسهم. فيعني والله هاي صنعتها اي game mode ما استخدمت. فبإذن الله انه واحد يدخل ويانا على ال server، فأي واحد يجي يدخل خلي يدز لي ايميله او حسابه او هذا تا ادخل وياه. اذا تريدوني ادخل وياكم، طبعا انا العب ماينكرافت على الجوال، فاذا تريدوني ادخل دزولي بحسابي، دزوا على القناة، اكتبوا بالتعليقات انس مثلا هيج وهيجي حسابي، اكتبه هلا انا ادزلكم والله نسيت. اذا تدخلوني حياكم الله، واذا ادخل وياكم server كم حلو ها. وراح نسوي تحدي، اذا ادخل ويا المتابعين راح اسوي تحدي، اقيم انه يعني المنطقة، يعني مثلا ال server هذا مثلا كل واحد ومنطقته اقيمه، يعني شقد من 1 إلى 100، هو هذا تقييمي. فأي واحد أقيمه تقييم سيء، يعني شوي نازل، آسف، يعني يمكن منطقتك ما عجبتني. فيعني سووا منطقة يعني حلوة وصوروا لي اياها فيديو ودزوا لي اياها على، يمكن راح اسوي حساب تيك توك او اسوي حساب انستغرام، يعني اذا اسوي احط لكم اياه تحت بالوصف. يعني اذا احط لكم اياه مثلا اذا اسوي او اسوي يمكن اي شي اسوي راح احط لكم اياه بالتعليقات، ويمكن ما اسوي. فالمهم راقبوني على القناة ودوسوا لايكات كثيرة، فاذا اشوف لايكات كثيرة، تعليقات كثيرة، واشتراكات كثيرة، راح اسوي حساب واخليكم تتواصلون وياي وتحجون وياي ونلعب، واي شي تلعبون واسوي لكم اي شي تريدون اسوي لكم. فحطوا لايكات كثيرة وحطوا تعليقات كثيرة. فيعني اذا ما تحطون تعليقات كثيرة. وشكرا شكرا انه على التعليقات اول ما نزلت فيديو بالقناة. شكرا على الدعم، وشكرا اول مرة انه اصل هذا الرقم. فوصلوني يعني انه وصلوني رقم زيادة، فاشكركم. فقولوا لي هل اروح على ال jungle او ادور ببغاء او ادور كلاب والله بكل مكان. فادور ببغاء او افتح فد يوم انه اصور وادور ببغاوات. يعني تو جا افتر قبل لا اصور، فلقيت منطقة. اوقف، خلا اصعد لانه هيش ما تشوفون. طبعا هاي شوي جا افلش فيها، فيعني افلش فيها. فلقيت هناك شو اسمه ال jungle مال ببغاوات. فيعني قولوا لي هل اربي ببغاوات؟ طبعا انا حكي بالهذا شوية. فقولوا لي هل اظل اذا استمريت في الحلقة ويعني وصلت مثلا حلقة اي حلقة مثلا 10، راح ابدل بيتي واسوي بيت ضخم ضخم ضخم. فيمكن راح تشوفون ال spawn بعدني يعني دا ابني غير مكان هناك، اي هناك ورا هالجبل، فما اريد اشوفه واحرق عليه. طبعا يمكن راح يدخلون وياي، فدير بالكم. انصحكم نصيحة انه من تسوون server سووا حساب يعني بدون ما حد واذا دخلونا وياكم دير بالكم من الهكرية، ترى الهكرية صايرين منتشرين. فيعني اني ما صايرة بيه داخل هكر، فيعني انه من تصورون ما تكتبون الرمز، يعني من تسوون server يعني مو تصورونه، شوفوه بسرعة بوته. فيعني دير بالكم، فدير بالكم من هذا. فيعني اني بارحة منتجت مونتاج ونزلته، لا اكو مشاهدات. اول فيديو عليه مشاهدات، بس ثاني فيديو ما عليه مشاهدات. فيعني ارجوكم انه سووا مشاهدة، يعني اكتبوا بالتعليقات اي شيء، مثلا انس نحبك، مثلا انس محتواك زين، مثلا انس استمر بالقناة. هيك اني راح تفرحوني وانزل لكم بالقناة. ومع السلامة. اليوم كل شي ما بدي، لا تنسوا الاشتراك، واكو مفاجأة بالطريق.